يا مساء الفل على الغاليين. حل الامتحان الشامل، امتحان شامل الفصل الاول، الامتحان اللي بعده حصل صياح كتير في الدفعه ويا لهوي وامتحان صعب. انا يا حبيبي مش فارق معايا درجتك حلوه وحشه، مش فارقه معايا، انا فارق معايا تاخد التجربه. امتحان في بعض الاسئله فيها افكار تقيله وصعبه، لكن كلها من الافكار اللي انت اخدتها، مفيش حاجه من بره، ولكن قويه. قويه ومش فارق معايا الدرجه، جبت درجه كويسه او مش كويسه، عجباك او مش عجباك ولا يهمك. انت في اول السنه دورك انك تغلط وتتعلم افكار جديده. اما بالنسبه للناس اللي بتسال على هتاخد التكريمات من كام، بص هو كان في سؤال غالبا الشباب دخلوا اجابته غلط، فهندي من 29 على اساس ان السؤال ده يبقى اتعطى للكل. فهي يعني حتى لو السؤال ده هي المفروض ندي من 30، فندي من 29. طب اللي جاب من 19 وطالع كل ده اوائل، بس انا ما اقدرش اكرم كل ده، فاحنا هنعمل التكريم لل 30 و 29. طبعا هتقول لي طب ما انا جايب 28 بس السؤال الغلط مش صح. ما احنا عاملين حساب السؤال ده، عاملين حساب السؤال ده اللي هم دخلوه في المدخلات اول كام ساعه، بس هم اللي حصل معاهم كده. يعني لو في سؤال في حاجه يبقى احنا برضه عملنا سؤال زياده، يعني هنكرم من 29 و30. لكن صدقوني بامانه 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 اللي جايب من 20 برنس هو متفوق. ليه؟ هنشوف في الامتحان كم الاسئله القويه والصعبه اللي جوه الامتحان. هحل الامتحان بالكامل نقطه نقطه وفي وقت قياسي. يلا بينا. انسى بقى الدرجه، هدفك انك تتعلم كل فكره من افكار الامتحان، ولا سؤال يعدي كده من غير فكره. كل سؤال فيه فكره. بيقول لك الشكل المقابل اذا كانت الشحنه كيو بتساوي 4 كولوم، احسب فرق الجهد في بين الاكس والواي. عايز الفي. طيب هو عايز الشغل، عايز الدبليو، عايز الشغل المبذول لنقل عايز الشغل المبذول يكون الشغل، عايز الشغل لنقل الشحنه دي من اكس لواي، عايز الشغل. طب فين فرق الجهد؟ انت عارف ان الفي بتساوي دبليو على كيو. انت فكرت في ايه؟ قلت انا عندي كيو فهجيب الفي ومنها هجيب الدبليو. طب الفي فرق الجهد بين نقطتين، فرق يعني طرح، يعني فرق الجهد بين اكس وواي هو جهد اكس ناقص جهد واي. فين جهد اكس؟ اهو موجب 15، ناقص جهد واي اهو سالب 5. جهد اكس ناقص جهد واي تبقى 15 ناقص 5 يعني 20. ما هو سالب في سالب بموجب تبقى 20 فولت. يبقى الفي عبارة عن 15 ناقص 5 يعني 20 فولت. ادي الفي ب 20 والكيو ب4. هات الدبليو. يبقى اهو الفي اهي اللي هي 20 بتساوي دبليو على كيو اللي هي ب4. طرفين في وسطين تبقى الدبليو بتساوي 4 في 20 ب 80 جول. يا جماله خلص السؤال الاول. اللي بعد يعني لو فيها هيختلف امتحانك عن امتحان صاحبك في سؤال او اتنين. في بعض الامتحانات فيها اسئله معينه، يعني احنا هنحل حوالي 31 او 32 سؤال، فهيختلف امتحانك عن صاحبك في سؤال او اتنين. في اي الحالات الاتيه يعبر السهم عن الاتجاه التقليدي للتيار؟ الاتجاه التقليدي بيسري من النقطه الاعلى جهد الى الاقل جهد في المقاومه. تعال ندور مع بعض. هنا السهم ماشي كده من موجب 10 لموجب 2، ده سهم صحيح، ماشي من الاعلى جهد للاقل جهد، يبقى ده صحيح. هل ينفع من 0 لموجب 10؟ لا غلط، ما ينفعش من الاقل للاعلى. وده هتلاقيه ماشي من الاقل للاعلى، من السالب للموجب، غلط. من السالب لصفر، لا ده كده ماشي من الاقل للاعلى. الوحيده اللي صح الف، يسر التيار من النقطه تي. فاكر انت؟ الاعلى جهد الى النقطه تي، الاقل جهد في المقاومه. اهي اللي بعده. سلك من مادة مقاومته 10 اوم، يعني R1 بتساوي 10 اوم. سحيبة اهي قانون السحب، انت فاكر اللي اثبتناه؟ R تاخدي مع L تربيع عكسي مع A تربيع عكسي مع نصف القطر أس 4. ده قانون السحب او اعادة التشكيل. طيب فزاد طوله، ركز، بمقدار 4 امثاله. يعني الطول كان L2، لو كتبتها 4L تبقى بني ادم براس بوبي. هو زاد بمقدار 4 امثاله، يعني زاد، يعني القلايه دي الاصليه زودنا عليها مقدار 4 امثاله، تبقى L زائد 4L يعني 5L. يعني L2 يا صاحبي هنعتبرها ب5L.
خلاص، يبقى ال واحد اسمها ال، وال اتنين هنعتبرها 5 ال. ليه 5 ال؟ حبيبي بمقدار لو زاد إلى 4 أمثاله يبقى كان ال ب4 ال. أما زاد بمقدار 4 أمثاله يعني كان ال زود عليه أنت 4 ال يبقى 5 ال. ماشي، هات لي ار 2. سهلة جدا. الار ترضي مع ال تربيع في حالة السحب تبقى ار 1 على ار 2 بتساوي ال تربيع 1 على ال تربيع 2. يلا دلع الكلام. ار 1 ب10 على ار 2 أنت عايزها. ال تربيع 1 يعني ال تربيع. ال تربيع 2 ربع دي تبقى 25 ال تربيع. ال تربيع مع ال تربيع طرفين في وسطين تبقى ار 2 بتساوي 25 في 10 يعني 250 اوم. يا جمال الكلام فين؟ اهي 250 اللي هي الف الاجابه الصحيحه. اللي بعده شوف بيقول لك ايه؟ احسب المقاومه الداخليه. طب لو كان طلب هنا الفي بي، فاكر ده قانونها ايه؟ في بتساوي في بي ناقص اي ار سمول. لبطاريه بتفرغ، ده في بطاريه بتفرغ عشان ماشيه تناقصي اهو. كنت ساعتها هقول ان المقطوع من على الفي في بي، يبقى الفي بي هنا بين ال8 وال10 يعني 9. تمام. طب الميل سالب ار سمول، هو عايز الار سمول يجيبها من الميل. وهو الميل بيساوي سالب ار سمول على 1. ماشي، الميل بسالب ار سمول نجيب من ازاي؟ فرق الصادات على فرق السنات. بص المثلث اهو، فرق الصادات خلاص كان 9 بقى 0 تبقى 0 ناقص 9. طب فرق السنات اهو كان 0 بقى 4.5 تبقى 4.5 ناقص 0. بس اقسم ده على ده. ادي سالب ار بتساوي سالب 9 على 4.5 يعني سالب 2. وادي السالب مع السالب تبقى الار سمول ب2 اوم. يا جمال الكلام 2 اوم يعني باقي الاجابه الصحيحه. هيبقى المقطوع من على الفي في بي والميل سالب ار سمول. حلو الكلام ده جدا. اللي بعده يلا نخش في الجد بقى. شوف دي، عاوز القدره المستهلكه في المقاومه 2 اوم هنا، يعني عايز الباور اللي هنا والباور اللي هنا عند 2 اوم. دي نسميها باور 1 ودي نسميها باور 2. طب اجيب التيار. تعال نجيب التيار اللي مر هنا. الاي بيساوي في بي على كل الارات. الفي بي ب 2 فولت، الارات 1 و2 3 يبقى التيار 2 على 3 امبير. ماشي، يبقى التيار اللي معدي من هنا 2 على 3 امبير، هو اللي جاي هنا 2 على 3 امبير. طب ده الاي وده الار، تعرف تجيب الباور؟ طبعا الباور بيساوي اي تربيع ار. يلا يبقى الباور اللي احنا عايزينها اللي هي باور 1 بيساوي اي تربيع في ار. اي تربيع اللي هي 2 على 3 تربيع في ار اللي هي ب2 كأنها 4 على 9 في 2 يعني كأنها 8 على 9 تطلع 8 على 9. ادي باور 1. باور 1 ب 8 على 9. تعال نجيب باور 2. هات الاول الاي في بي على كل الارات 4 فولت على كل الارات 10 و2 12. 4 على 12 فيها 1 على 3 تلت امبير، يبقى اللي عدى هنا تلت امبير. ماشي، هات الباور. باور اللي عند الاثنين بس يبقى اي تربيع بتاعتها في ار بتاعتها. اي تربيع اللي هي تلت تبقى تلت تربيع. ار بتاعتها ب2 تبقى 2 على 9. دي 8 على 9 ودي 2 على 9. هو عايز باور 1 على باور 2 يبقى هعمل كده 8 على 9 على 2 على 9 تطلع 8 على الاثنين فيها 4 على 1. 4 على 1 يعني الإجابة د هي الإجابة الصحيحة. سؤال سهل جدا. جبت التيار وبعدين باور بيساوي اي تربيع في ار. اللي بعده احسب المقاومة الكلية. مسألة شكلها ملعبك وجواها سلك عديم مقاومة تبقى على طول سامعك بتقول لي تتحل بالنقاط وسمعني سلام. حط نقاط في التقاطعات اهي. ادي نقاط في التقاطعات. يعني وانا داخل كده اول نقطة بنسميها ايه؟ 1. انا واقف عند 1 قدامي مقاومة سلك عديم مقاومة. اختار مين؟ سلك عديم مقاومة. مش بغير النقطة تبقى ده 1. طيب 1. طيب اجي ادخل ازاي بقى؟ انا واقف عند 1.
اختار ايه؟ هل قدامي في سلك عديم مقاومه؟ لا مفيش، لا دي ولا دي ولا دي، مفيش سلك عديم مقاومه. طب سكه اطول، تعالى نشوف. انا واقف هنا اهو، لو مشيت كده هعدي على مقاومتين، لو مشيت كده هعدي على مقاومه واحده، لو مشيت كده هعدي على مقاومه واحده، بس بختار السكه الاطول اللي هي اللي فوق. ده واحد تبقى دي اتنين، اعدي على مقاومه تبقى دي تلاته، سلك عديم مقاومه تبقى دي تلاته، وادي النقاط اهي. المدخل عند واحد، المخرج عند تلاتة. يلا نرص بس المقاومات، يلا. بين واحد واتنين، بين واحد واتنين، واحد واتنين في 60، واحد واتنين في 60. في حاجة تاني؟ بس كده. يبقى في 60 ضد 60. ادي 60 وادي 60، بين واحد واتنين. ماشي. بين اتنين وتلاتة، بين اتنين وتلاتة في 30 اهي. في حاجة تاني بين اتنين وتلاتة؟ مفيش. يبقى هنا في 30. طب بين واحد وتلاتة في 60 وستين وستين اهي. 60 وستين وستين. ماشي. لم بقى، لم الفرع اللي تحت. 60 ضد 60 ضد 60 تبقى 60 على التلاتة فيها ال20، بس يبقى هنا 20. ماشي. هنا 60 ضد 60، 60 ضد 60 فيها ال30، هنا 30. طب 30 و30، 60 ضد ال20 تبقى الار ايكويفالنت او ار توتال بتاعت الحته دي بتساوي 60 في 20 على 60 زائد 20 على آلتك الحلوه. تطلع معاك بقد ايه؟ تقريبا ب15. تطلع معاك تقريبا ب15 اوم. ونتاكد بالاله الجميله بتاعتنا اهو. 60 في 20 على 60 زائد 20 تطلع ب15 اوم. يبقى الاجابه ج هي الاجابه الصحيحه. اللي بعد، شوف بيقول لك ايه. اتاكد ان كده ماشي بترتيب الامتحان. في الشكل المقابل احسب المقاومه الكليه. دي سهله جدا دي. بص كده، مش ده سلك عديم مقاومه، الحته دي كانها نقطه، ممكن تحلها بالنقاط وممكن بطريقه سهله جدا. بص اهو، بص اتحلت كده ازاي؟ ادي 12 ضد 12 فيها الستة. يبقى اعمل ايه؟ اختزل بس، اختزل. وانت متعود على اختزال المقاومات. حوش 12 اهي، ادي ال 12 ضد ال 12 دي، حوش 12 و12 حط مكان واحده فيهم 6. ما هي 12 ضد 12 فيها الست اهي. يبقى هنا في 6 اوم. بس تاني العبها بقى على الحته دي ودي. يلا تعالى تحت كده. 6 ضد 6 فيها التلاتة اهو. حوشت الستة دي والستة دي، 6 ضد 6 فيها التلاتة، بحط هنا 3. ماشي. اللي بعده 6 ضد 6 فيها التلاتة اهي. حوش الستة دي ضد الستة دي، حط مكان واحدة فيهم 3. 6 ضد 6 فيها التلاتة اهي. ماشي. ايه اللي باقي؟ بس خلاص امشي مع التيار وتعامل عادي اهو. انا داخل مع التيار، هاجي عند النقطة دي واتجزأ. بص، جزء عادي تحت هنا على 6 و3 و3 دول ب 12 ضد ال 12 دي. ما هو التيار اتجزأ هنا على 12 ضد 12 ويتجمع هنا. طب ما 12 ضد 12 فيها الستة، يبقى اقدر احوش ال 12 دول اللي هم 6 و3 و3 ادي 12. في ناس جابتها خلاص. ادي 12 ضد ال 12 دي واحط مكانهم 6 اهي. احط مكانهم هنا 6. خلصت خلاص. همشي مع التيار، مفيش تجزئة بقى. هعدي على 6 و3 واطلع. 6 و3 9. يبقى الإجابة ده اللي هي الإجابة الصحيحة. سؤال حلو جدا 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 جدا. اللي بعده، اللي بعده ده كمان جميل. على الأميتر المثالي والفولتميتر المثالي. كنت بقول لك الأميتر المثالي مقاومته 0 فبعتبره سلك عديم مقاومة. الفولتميتر المثالي مقاومته بتاعته، الفولتميتر المثالي بتساوي ما لا نهاية، يعني لا يمر به تيار. يعني الفولتميتر ده مش هيعدي في تيار من الآخر. أول حاجة تعتبرها إن ده الفولتميتر ده مش هيعدي في تيار، فخليه للآخر. حوشه كده
هو قال لك الفولتميتر ده قرا 5 فولت، ماشي. هقول لنفسي يعني المنطقة دي واخدة 5 فولت، ماشي. طيب الاميتر ده هيعدي فيه تيار، بس الاميتر ده مثالي كأنه سلك عديم مقاومة. يعني طلع يعدي ازاي؟ كده سلك عديم مقاومة ويروح. يعني طنط دي ملغية ودي ملغية، ماشي. يبقى الجهد اللي موجود هنا كام؟ 5 فولت، 5 فولت، واخداها ال 2 اوم بس. يبقى عندي 5 فولت و2 اوم بس كده. عايز اجيب الاي بتساوي في على ار، يبقى 5 على 2 فيها ال 2.5 امبير. يبقى اللي طلع من هنا 2.5 امبير هو اللي كمل هنا 2.5 امبير. اذا قراءة الاميتر 2.5 امبير. يا جماله يا جماله يا جماله يا جماله. انت كده جمال السؤال في ايه؟ فكرته ان الفولتميتر ده بيقيس بس، يعني لا يمر بيه تيار. ده فولتميتر مثالي مش هيعدي فيه تيار، خلاص مع السلامه. انت حوشنا له دراعاته. طيب ال الاميتر المثالي كانه سلك عديم مقاومه، فانا ماشي مع التيار اهو، هعدي على الاثنين. هنا قدامي مقاومات وسلك عديم مقاومه، اختار السكه السالكه اهو. اذا دي ملغيه ودي ملغيه. بقى عندي في النقطتين دول هو قال لك ما بينهم في 4 فولت، سوري 5 فولت. 5 فولت ده الجهد، واخده مين؟ واخده ال 2 اوم بس. يبقى جهدك 5 فولت، مقاومتك 2 اوم بس. تجيب التيار بتاعك 5 على 2 فيها 2.5 امبير، يبقى طلع كده ب 2.5 امبير. هي اللي كملت كده 2.5 امبير. اما الفولتميتر هنا لا يمر به اي تيار. جميل. يبقى الاميتر 2.5. اللي بعده برضه على السكه السالكه، احسب قراءة الاميتر ماشي مع التيار. هعدي على الأربعة والأربعة واختار السكة السالكة واروح، فدي ملغية. هات الاي بتساوي في بي اللي هي 16 على كل الارات، 4 و4 يعني 8. 16 على 8 فيها 2 امبير. يبقى انا طالع من هنا بكام؟ ب 2 امبير بس. 2 امبير يعني الف الاجابة الصحيحة. من كل الكتب ومن كل المراجع ومن كل حاجة بندور على الافكار اللي تناسب دماغك. بص يا سيدي، ما احنا محدش بيخترع اسئله، بس مين اللي يجيب لك الافكار اللي تناسب دماغك؟ بيقول لك اذا كانت قراءه الاميتر 1 نص الاميتر الكلي، يعني لو ده اي ده قرا نص اي، ما هو قال لك ان ده بيقرا نص ده. طب ما لو انا داخل باي عدى منها فوق هنا نص اي، يبقى اللي تحت برضه نص اي. شوفوا الاختيارات. هل الاميتر 1 قد الاميتر 2؟ ايوه ده نص اي وده نص اي، صح. هل ار1 قد ار2؟ طبعا، ما هو بما ان دي اخذت نص اي ودي اخذت زيها، يبقى الطار الجزأ بالتساوي على مقاومتين متساويتين، فدي كمان صح. هل الاميتر الكلي ده ضعف الاميتر 2؟ طبعا صح، لان يعني ده اي وده نص اي. يبقى هختار جميع ما سبق، وطبعا اغلب الناس شافت جميع ما سبق كله جري، يبقى هي دي اللي صح. بس ما تتخدعش، ممكن تكون محطوطه لها كده خدعه. اللي بعد في الشكل المقابل عاوز النسبة بين في 1 وفي 2. طيب مبدئيا فين الشكل اهو ماشي مع الترج هنا وتجزأ على 6 اوم، ودول 4 و2 6 اوم، ويتجمع هنا. طبيعي كده لو دي خدت اي دي تاخد اي، تمام. يتجمعوا هنا، يبقى اللي هيطلع من هنا كام؟ 2 اي بس. وتكمل كده من غير ما تقعد تحسبها بالارقام، يعني عادي من غير، مش لازم ارقام. ما انا قلت اهو طبعا ممكن تجيب قيمة الاي، بس بقول لك الاسهل. انا طالع كده على مقاومتين قد بعض 6 اوم ودول ب6، يبقى لو الفرع ده اخد اي ده كمان ياخد اي، يتجمعوا هنا يبقوا كام؟ 2 اي، ماشي. هات لي قراءة الفي 1. الفي 1 جاي لها اي، تبقى اي في 4، يبقى الفي 1 بتساوي 4 اي، اي في ار. طب الفي 2 اهي، في 2 ده ماسك هنا، اضرب الاي في الار تبقى 2 اي في 2 تبقى 4 اي. طب النسبة بينهم 4 اي على 4 اي، يبقى النسبة 1 على 1 اهي، النسبة 1 على 1. اللي بعد في الدائرة الكهربائية المقابلة عندما يكون كي مفتوح تكون قراءة الأميتر 4 أمبير بس. واضح إنها مقسومة نصين. لو كي مفتوح قراءة الأميتر جنب البطارية يعني بياخد التيار الكلي، يبقى الأي الكلي أي توتال ب4 أمبير، وهو مديلك إن ار سمول ب0. ماشي. تقدر تجيب الار
ايكويفالنت وهو مفتوح ماشي كده كده كده، المفتاح مفتوح يبقى كده كده، يبقى الار ايكويفالنت اسمها ار. طيب ما تيجي نطبق اي توتال اللي هي الاربعه بتساوي في بي على ار ايكويفالنت زائد ار سمول، اذا الفي بي طرفين متوسطين بتساوي 4 ار. خلاص الفي بي بتساوي 4 ار، خليها هنا ماشي. بيقول لك وعند غلقه ارى 6 امبير. اهدى بقى اهدى بقى، المفتاح وهو مغلق التيار الكلي 6 امبير وار سمول كده كده بصفر. طب الار ايكويفالنت تعال نشوف وهو مغلق، همشي مع التيار هيتجزأ على ار ضد 6، يعني 6 في ار على 6 زائد ار. طبق قانون الاي اللي هي 6 امبير بتساوي في بي على كل الارات ار كابيتال زائد ار سمول، ار كابيتال ب 6 ار على 6 زائد ار، ومقام المقام باص تطلع فوق دي 6 زائد ار. ماشي، ممكن احوش الفي بي دي واخليها 4 ار، ما انا في حاجه بجيب اهو، ادي الفي بي عندي ب 4 ار. طب يلا نلعبها، حوش الفي بي دي اهي خليها 4 ار، هتلاقي ايه؟ هتلاقي الار دي راحت مع الار دي. العب بقى، 6 في 6 ب 36 بتساوي 4 في 6 ب 24 زائد 4 في ار ب 4 ار. يلا ودي دي بعكس الاشاره، تبقى 36 ناقص 24 فيها الا 12، تبقى 12 بتساوي 4 ار. اقسم على الاربعه تطلع الار ب 3. هو كان عايز ايه؟ عايز الفي بي. طب ما الار ب 3، هات الفي بي من عوض في المعادله دي. الفي بي كانت بتساوي 4 ار، طب احنا جبنا الار ب 3 تبقى الفي بي بتساوي 4 في الار اللي هي ب 3 تبقى 12 فولت. يا جمال الكلام 12 فولت. دي من الاجابه الصحيحه. السؤال اللي بعده، في ناس حلت السؤال ده بارقام وانا عايز اقول له دي عبيط، ممكن ما تحلوش بالارقام اصلا. هو بالارقام صح بس هيطول. هو عاوز لما اقفل المفتاح ده ايه اللي يحصل لقراءة الاميتر وايه اللي يحصل لقراءة الفولتميتر. طيب مبدئيا اتعلمنا حاجة، لما يقول لك قراءة الاميتر والفولتميتر بشوف ايه اللي حصل للار توتال، ايه اللي حصل للاي توتال، وبعدين اشوف ايه اللي حصل للاميتر وايه اللي حصل للفولتميتر. ماشي، ايه اللي حصل للار توتال؟ قبل ما اقفل انا كنت بقى عندي كده مثلا على 6 و3 و2 كنت بجمع المقاومات. فمثلا كانت المقاومة الكلية ار توتال يعني 6 و3 و2 يعني 6 و5 11، تجمع عليها الداخلية يعني كده خدت الخارجية والداخلية يطلع ب 12 مثلا 12 اوم. طب لما اجي اقفل المفتاح كده انا عملت توازي، والتوازي بيخلي المقاومة الكلية تقل. هقول لك ازاي، ما انت تمشي مع الطريق الجزء 6 ضد 3 فيها الاثنين، 2 و3 6، 6 و2 8، 8 و1 جوه يبقى 9، بقت الار توتال ب9. يبقى ان جنرال الار توتال قلت، دي قلت. ليه؟ من غير ما كنت تجيبها بارقام. في الاول كانوا كلهم توالي قبل ما اقفل المفتاح. طب بعد ما قفلت المفتاح بقى في توازي، في تجزئه هنا. اذا ما دام في توازي يبقى المقاومه الكليه بتقل، يبقى التيار الكلي بيزيد، التيار الكلي بيزيد. طيب ايه اللي حصل بقى لقراءة الاميتر؟ ركز، اوعى تقول، اوعى تختار. قبل ما اقفل كان الاميتر ده بياخد التيار الكلي، فاكر انت الملحوظه دي؟ بعد ما اقفل بقى التيار بيتجزأ، جزء هنا وجزء هنا، يعني بقى الاميتر بياخد جزء من التيار. يبقى الاميتر كان بياخد التيار الكلي بقى بياخد جزء من التيار، اذا قراءته قلت. ده عشان ده على تيار فرع، ده مش التيار الكلي. الاميتر على فرع، على فرع، فبلعب على تيار الفرع. الاميتر ده ماسك الفرع بتاع الستة، فقبل ما اقفل الاميتر كان بياخد التيار الكلي. بعد ما قفلت التيار يجي هنا يتجزأ، جزء هنا وجزء هنا، بقى الاميتر بياخد جزء من التيار ونتجمع هنا. كان بياخد الكلي بقى بياخد جزء، وبالتالي قراءته تقل، يبقى قراءة الاميتر تقل. تعال الفولتميتر. الفولتميتر هنا قراءته الاي توتال في الار، ما هو التيار اتجمع هنا، دخل التيار الكلي هنا، يبقى هنا الاي توتال تضرب في
التلاتة تديك قراءة الفولتميتر. ماشي. اي توتال في ار. طب ماشي، الاي توتال حصل لها ايه؟ زادت. اذا قراءة الفولتميتر تزداد. قراءة الفولتميتر تزداد يبقى تقل وتزداد، وفي ناس حلتها بالارقام برضو صح. يعني همشي مع التيار في الحالة الأولى قبل الغلق، همشي مع التيار، هجيب الار ايكوفلنت، هجيب الاي توتال، هجيب قراءة الاميتر وقراءة الفولتميتر ده قبل الغلق، وهم اجيبهم بعد الغلق. ماشي. في الاخر لازم تطلع تقل وتزداد. السؤال اللي بعده بيقول لك سلكان من نفس المادة إذا علمت أن قطر الأول هو 3 أمثال قطر الثاني، يعني R1 ب3 R وR2 بR. في أسئلة ممكن تبقى عندك أنت ومش عند صاحبك أو العكس. قطر الأول 3 أمثال الثاني. ماشي. ومقاومة الثاني 4 أمثال الأول. مقاومة الثاني 4 أمثال الأول، يعني لو R1 اسمها R، الثاني اسمها 4 R. مقاومة الثاني 4 أمثال الأول. لذلك فإن طول الثاني نقط طول الأول. بيسأل على الطول. كنت بديلك معلومة، اللي يسأل عليه في ناس افتكرت اللي يسأل عليه حطه في طرف لوحده. يعني ايه؟ يعني هو بيقول لك انت عارف ار بتساوي رو اي في ال على ايه. هو بيسأل على ال، حط ال في طرف، تبقى ال بتساوي ار في ايه على رو اي. ار في ايه على رو اي. طب هما من نفس المادة يبقى نفس الرو اي. مع السلامة الرو اي. طيب فك الايه تبقى باي ار تربيع، او خليها زي ما هي. ماشي. حط بقى ال واحد على ال اتنين بتساوي ار واحد على ار اتنين في ايه واحد عشان ده برضه فوق على ايه اتنين. هوش ايه واحد، خليها باي ار تربيع واحد على باي ار تربيع اتنين، والباي مع الباي. ماشي. عوض بقى ال واحد على ال اتنين زي ما هي. طب ار واحد على ار اتنين يعني ار على 4 ار اهي. 1 ار على 4 ار في ار تربيع واحد على ار تربيع اتنين يبقى 9 ار تربيع على ار تربيع اهي. 9 ار تربيع على ار تربيع. ار تربيع مع ار تربيع وار مع ار. اتبقى 9 على 4. يبقى كل دول كده اهو ب9 على 4. هو عاوز مين؟ عاوز ال 2 في طرف لوحديها. عايز ال 2 بتساوي كام؟ ال 1. يبقى ال 2 بتساوي 4 ال 1 على 9. 4 على 9 ال 1. يبقى 4 على 9 اهي. يعني باقي الإجابة الصحيحة. برضه سؤال فيه شغل رياضة، ما فيش سؤال ما فيهوش فكرة. كل الأسئلة فيها أفكار. اللي بعده شوف السؤال ده. يمثل الشكل المقابل دائرة كهربية، فإذا كانت قراءة الفولتميتر والمفتاح كي مفتوح هي في واحد. يبقى قراءة الفولتميتر لو المفتاح مفتوح بيقرا في واحد. طب ما تيجي نجيب قيمة الفي واحد دي. همشي مع التيار، هجيب الار ايكويفالنت، هجيب الاي توتال، خلاص هجيب الفي واحد عشان اجيب قيمتها. امشي مع التيار، مفتاح مفتوح ادي ار، واجي هنا متجزأ ار ضد ار بنص ار بنص ار، واجي هنا يبقى التوتال بقى ار ايكويفالنت بواحد ونص ار. هات الاي توتال في بي على واحد ونص ار، خلاص عشان كده ار سمول بصفر. ماشي. اذا قراءة الفولتميتر عبارة عن الاي في الار، الاي بتاعته في الار بتاعته، الاي بتاعته اللي واخد التيار الكلي اللي هو في بي على واحد ونص ار في الار بتاعته اللي هي ار. كأن قراءته بتساوي في بي على واحد ونص. طيب واحد على واحد ونص فيها 2 على 3، تبقى كأنها 2 في بي على 3 بس تلتين في بي. إذا الفي واحد بتلتين في بي. تعال نجيب في 2 بقى. قال لك لما نعمل المفتاح مغلق، مفتاح مغلق الفولتميتر بيقرا في 2، نجيبها ازاي قيمة الفي 2؟ همشي مع التيار، هجيب الار ايكويفالنت، هجيب الاي توتال، هجيب الفي 2. يلا اقفل المفتاح. ادي غلق المفتاح. همشي مع التيار، عديت على ار. ماشي. واختار سلك عديم مقاومة، هلغي المقاومتين واجي هنا بس. يبقى ار ايكويفالنت اسمها ار. هات الاي توتال في بي على كل الارات، في بي كل الارات اسمها ار بس. هات قراءة الفولتميتر، اضرب الاي بتاعته في الار بتاعته. الاي جبناها اسمها في بي على ار، دي الاي بتاعته، نضربها في الار بتاعته اللي هي ار، تبقى قراءة الفولتميتر في بي على ار اللي هي التيار يعني،
في المقاومة اللي هي ار، دي مع دي فيها 1 في بي. ماشي، يبقى هنا 2 على 3 في بي وهنا 1 في بي. عايز في 1 على في 2، يبقى 2 على 3 في بي على 1 في بي في طول الفي بي مع الفي بي، يتبقى 2 على 3. يعني ده الإجابة الصحيحة. الإجابة ده هي الإجابة الصحيحة. اللي بعد في الدالة الموضحة عند زيادة المقاومة اس، ايه اللي يحصل لفي 1 وفي 2؟ طيب لو اس زادت كده كده في 2 دي هتزيد. ليه يا دكتور؟ حبيبي ده فولتميتر على الريوستات، يعني معنى ان هو ماسك بيقيس الجهد بتاع الحته دي. طب ما كل ما المقاومه زادت تحت الجهد اكبر، ما هو مقاومه يعني ممانعه، كل ما المقاومه زادت يبقى الجهد ده هيبقى اكبر. اذا في 2 ده لازم تزيد، في 2 تزيد. طيب اللي يحصل اللي في 1 دي ليها قانون، في 1 بتساوي في بي ناقص اي ار سمول. يبقى متعود بقى ايه؟ بجيب اللي حصل للار توتال واللي حصل للاي توتال واشوف بعد كده اللي حصل للفي 1. لما الاس تزيد مقاومه واحده تزيد، المقاومه الكليه تزيد، يبقى التيار الكلي يقل. لما التيار الكلي يقل ركز، يبقى الفي تزيد لان هنا علاقه تناقصيه، يبقى الفي 1 تزداد، يبقى في 2 تزداد وفي 1 تزداد، يبقى تزداد وتزداد، يعني الف الإجابة الصحيحة. اللي بعده دي جميلة، دي جميلة، ركز ارسمها انا هنا. ادي الفي وادي الاي. عندي بطاريتين، اللي مركز بس فاهم ان البطاريتين ضد بعض. ليه؟ لان الموجب الانسان راح خبط الموجب اخوه الانسان. تبقى بطارية في حالة شحن والتانية في حالة تفريغ. الكبيرة بتفرغ، الكبيرة اللي هي في بي 1 دي تفرغ ودي تشحن. يعني دي الفي 1 بتساوي في بي ناقص اي ار سمول. الفي 2 عبارة عن في بي زائد اي ار سمول. طيب نحلها ازاي؟ بص يا سيدي، تعال نشوف. الفي 1 عبارة عن في بي 1 ناقص اي ار سمول 1، اما الفي 2 عبارة عن في بي 2 زائد اي ار سمول 2. العب على واحد على واحد. الفي 1 علاقة تناقصية كنا بنرسمها ازاي؟ كده كده، والمعتمد على الفي في بي، ادي الفي بي 1 بس علاقة تناقصية. طيب العب على التانية، دي علاقة تزايدية، دي علاقة تزايدية، يبقى تترسم كده طالعة كده وبتزيد تزايدية. خلاص، وده هو الفي بي 2 اهو، المعتمد على الفي في بي اهو، في بي 2. تمام تمام. طب دي انهي واحدة في دول؟ تلاقي انك لو حوش الزيادات اللي هنا خلاص كأني ما كملتش الخط، هتلاقي الرسمة اللي صح هي باء. هي باء. بص، واحد بتفرغ، نمرة واحد بتفرغ اهو، يبقى علاقتها تناقصية. بص اللي عند الفي بي 1 تناقصية، اما 2 بتشحن، يبقى اللي عند 2 بتشحن يعني تزايدية، يبقى اللي عند 1 بتفرغ واللي عند 2 بتشحن. هي دي الإجابة الصحيحة. جميلة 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 جميلة. امتحان كله أفكار، كله شغل عالي، ودي سهلة، دي هدية. لو قراءة الأميتر 1 أمبير احسب قيمة الآر. طب معايا في بي ب 10 فولت، معايا ار سمول ب1 اوم، معايا الأميتر ده قرا التيار الكلي عشان ده جنب البطارية. التيار الكلي بيساوي 1 أمبير. تعرف تجيب الار ايكويفالنت؟ ما هي الاي بتساوي في بي على ار ايكويفالنت زائد الار سمول. يلا الاي بكام؟ بواحد، الفي بي ب10، ار ايكويفالنت مش عارفها، ار سمول بواحد، طرفين في وسطين تطلع الار ايكويفالنت ب9 اوم. يبقى المفروض ان الارات الكابيتال ب9 اوم. عندي منها هنا 3 اوم، يتبقى هنا كام؟ 6 اوم. دي اول حاجه 6 اوم. طب ال 6 اوم دي داخل لها كام امبير؟ ما هو اللي جاي هنا 1 امبير، يبقى مكمل كده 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 كده، يبقى هنا 1 امبير. طب 1 امبير و6 اوم، تعرف تجيب الار؟ طبعا الار بتساوي الفي بتاعتها على الاي بتاع على عايز الفي، سوري عايز الفي، ما هي الار ب 6 اوم، دي الار ودي الاي. عايز الفي بتساوي الاي في الار، 1 في 6 اي في ار، بس الفي بتاعته اهو، الفولتميتر ماسك من هنا لهنا، يبقى الاي بتاعته بواحد فار بتاعته ب6 اوم، تبقى 1 في 6 ب6 فولت. سؤال سهل جدا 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 جدا، هديه. اللي بعد نيجي للسؤال ده وبرضه عاوز تركيز عميق. بيقول لك الشكل المقابل يمثل دائره كهربيه عند اغلاق المفتاح. لما اقفل المفتاح ده ايه اللي يحصل لقراءه الاميتر وايه اللي يحصل لقراءه الفولتميتر؟ انت محتاج تعيد رسمه المساله.
انا طالع مع التيار، هيجي هنا يتجزأ الجزء فوق عباره عن اميتر جنبه مقاومه، والجزء تحت عباره عن عباره عن مقاومه جنبها مفتاح. يبقى هنا مقاومه جنبها اميتر، هنا مقاومه جنبها مفتاح. يبقى انا هعتبر نفسي ادي البطاريه، هاجي عند الحته دي واتجزأ الى مقاومه جنبها اميتر، وهنا مقاومه جنبها مفتاح. ماشي، دي اسمها ار ودي اسمها ار. الفولتميتر محطوط فين؟ هنا اهو. تمام. بيقول لك لما اجي اقفل ايه اللي يحصل لقراءة الاميتر والفولتميتر؟ طب مبدئيا عشان جميلة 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 جميلة، بص يا سيدي. مبدئيا كده لو قلت قبل الغلق، هعتبر هنا ان البطارية دي لها في بي، اسمها في بي اهو، وار اسمه بصفر. افرض اي رقم للفي بي وليكن 10 فولت. ماشي، 10 فولت. وافرض ان كل ار، ما الارتين قد بعض، كأن دي 1 اوم ودي 1 اوم. خليهم بالاسود اهو، دي 1 اوم. تقول لي انا لازم افرض؟ يعني بسهلها لك، يعني في ناس حلتها من غير فرض. فانا هفترض ان عندي في بي ب 10 فولت، وعندي الاريه دي ب 1 اوم ودي 1 اوم. قول لي بقى قبل الغلق همشي مع التيار، المفتاح ده مفتوح، يبقى انا هعدي كده على 1 اوم واروح، تبقى ار ايكويفالنت ب 1 اوم. مشيت مع التيار جبت الار ايكويفالنت. طب هات الاي توتال في بي على كل الارات. الفي بي اللي هي ب 10 على الارات اللي هي 1 زائد ار اسمه اللي هي بصفر، تطلع 10 امبير. طب هات قراءة الاميتر، قراءة الفولتميتر يا اسطى. الاميتر ارى كام؟ الاميتر لو انت مركز، الاميتر اهو ارى التيار الكلي، ما انا ما حدش عدى فوق. ارى التيار الكلي يعني ارى 10 امبير. طب الفولتميتر، مش انت قلت ان التيار بواحد ب 10 امبير اهو، داخل هنا 10 امبير. يبقى الفولتميتر 10 امبير في 1 اوم اي في ار تبقى 10 فولت. بس ادي اول حته. تعال نقفل المفتاح، يلا اقفل المفتاح. لما اقفل المفتاح كده اهو، التيار ماشي من هنا، هيتجزأ على ار ضد ار فيها النص ار، يعني 1 اوم ضد 1 اوم فيها النص اوم، يعني على اساس الفرض اللي احنا عاملينه. يبقى بعد الغلق ار ايكويفالنت بنص اوم. طب الاي في بي على كل الارات، الفي بي ب 10، الارات بنص، يعني 20 امبير. يبقى التيار الكلي كده 20 امبير عند الغلق، يبقى طلع بتيار كلي 20 امبير. هيجي هنا يتجزأ، يخش هنا كام؟ 10 امبير، ويخش هنا كام؟ 10 امبير. اذا الاميتر ارى كام؟ 10 امبير، يبقى الاميتر ارى 10 امبير. ماشي. طب الفولتميتر يقرا الاي في الار، 10 امبير في 1 تبقى 10 فولت. ايه ده؟ الاميتر كان 10 امبير، الاميتر 10 امبير، يبقى الاميتر لا يتغير. طيب الفولتميتر كان 10 فولت بقى 10 فولت، يبقى لا يتغير. يبقى الاجابه لا يتغير ولا يتغير، يعني الف الاجابه الصحيحه. سؤال حلو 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 حلو. طب لو عايز احله من غير افتراض، تقول لي بص يا دكتور، عايز تحله من غير افتراض، خلاص العيال النينجا بقى اللي شاطره في الايه، في الفيزياء جدا، ممكن تجيبه من غير افتراض. يعني ممكن طالب كده شاطر قوي يجيب السؤال من غير افتراض. ازاي؟ يقول لنفسه اول حاجه بالنسبه للفولتميتر الكلام سهل جدا. ليه من غير افتراض اهو، هنا كان في بي، وكده كده ار اسمه هو مديلك بصفر. يبقى من غير افتراض هقول لنفسي الفي بي اهي، مش الفي بي ما خسيتش منها حاجه جوه، ما فيش جهد جوه، يبقى الفرع ده كله واخد الفي بي كلها، وده كله واخد الفي بي كلها. طب لما المفتاح ده كان مفتوح، الفرع ده واخد الفي بي، فلما قفلت المفتاح ده برضه واخد الفي بي، يعني قراءة الفولتميتر هتفضل بتساوي الفي بي، يعني الفولتميتر لا يتغير، هيفضل بيساوي الفي بي. ماشي. طب الاميتر، تقول لي بص يا دكتور، قبل الغلق لو كان بيعدي اي يبقى كل الاي دخلت هنا، يبقى الاميتر ار اي. طيب بعد الغلق المقاومه قلت للنص، ما دي ار ضد ار فيها النص ار، يبقى التيار الكلي يزيد للضعف هيصبح 2 اي، فالاثنين ده اي ده يتجزأ، يدخل هنا اي وهنا اي عشان قد بعض، فالاميتر برضه ار اي. يبقى قبل الغلق ار اي، بعد الغلق ار اي، يبقى قراءته لا تتغير، يبقى الاميتر هنا برضه لا يتغير.
ده من غير ما تفترض بارقام، لا يتغير ولا يتغير. سؤال جامد برضو جدا جدا. اللي بعده، تتصل بطاريه قوتها الدفعه الكهربيه في بي ومقاومتها الداخليه بنص اوم، يعني هنا ار سمول بنص اوم وهنا ار سمول بنص اوم. ماشي. فاذا كان قراءه الاميتر واحد ب6 امبير، حاضر يا باشا، هنا في 6 امبير، والاميتر 2 امبير، حاضر يا باشا. احسب الفي بي بس مقسومه نصين، دي معادله ودي معادله. يلا، الاي بتساوي في بي على كل الارات. الاي هنا بكام؟ هنمشي بنفس القانون ده بتاع مقسومه نصين، في بي على ار ايكويفالنت زائد الار سمول، مره هنا ومره هنا. الاي هنا ب6 امبير، ده التيار الكلي 6 على 1 بتساوي في بي مش عارفها. طب كل الارات لو انت مركز، كل الارات دول بنص ار زائد نص اوم، يبقى نص ار زائد نص اوم، ادي ار كابيتال زائد ار سمول. يلا على مهلك، طرفين فاصلتين، تبقى الفي بي بتساوي 6 في نص ار ب3 ار، 6 في نص يعني 3، يبقى 3 ار زائد 3. ادي الفي بي من الاولى. طب دي نفس البطاريه، هقول برضو اي بتساوي في بي على كل الارات. الاي بكام؟ ب2 امبير، بتساوي في بي اهي نفس الفي بي. الارات 2 ار زائد نص، طرفين في وسطين، تبقى الفي بي بتساوي 2 في 2 ار ب4 ار، 2 في نص ب1. بروز. فاكر كنت بقول لك ايه زمان؟ الفي بي بتساوي حماده والفي بي بتساوي حسين، يبقى حماده بيساوي حسين. حل مساله مقسومه نصين كله من الافكار اللي احنا اخدناها، بس طبعا جايبها لك باشكال غريبه. يلا، يبقى ده بيساوي ده، يبقى 3 ار زائد 3 بتساوي 4 ار زائد 1. نودي دي بعكس الاشاره، تبقى 4 ار 4 ار ناقص 3 ار يتبقى ار، خلاص. هدي مكانها 3 ناقص 1 يبقى 2، تبقى الار ب2 اوم. طب هو عايز الفي بي، عادي عايز الفي بي، عوض فهي معادله. يلا نعوض في دي، تبقى الفي بي بتساوي 3 في ار، ار اللي هي ب2، تبقى 3 في 2 زائد 3. 3 في 2 ب6 زائد 3 يعني 9 فولت. يا جمال الكلام، يا جمال الكلام، هو ده الشغل العالي، هو ده المسائل اللي الواحد يفرح بالحل بتاعها. افكار انت واخدها هي لكن بنحلها بطرق مختلفه. كرشوف وجمال كرشوف، مساله جهود فقط. كنت ازاي بتحل جهود فقط؟ كنت بتقول ايه؟ ارسم المسار، خلاص، اكتب السيجما في بيساوي صفر، ارسم بعدين اكتب، وبعدين اللي تنهي بيه اوعى تفرط فيه يا حماد. ماشي، تعال نجيب في 1 وبعد كده نجيب في 2. يلا ادي مسار، ادي رسمت المسار. قانونك سيجما في بيساوي صفر، لف بقى واللي تنهي بيه اوعى تفرط فيه. نازل كده مفيش اي حاجه، وانا ماشي كده هنهي بسالب، ما انا داخل كده اهو، هنهي بسالب تبقى سالب 8. طالع كده هنهي بسالب تبقى سالب في 1. داخل كده هنهي بموجب تبقى موجب 12 يساوي صفر. طب 12 ناقص 8 يعني 4، تبقى 4 ناقص في 1 يساوي صفر. وادي الفي 1 هناك بالموجب، تبقى الفي 1 بتساوي 4 فولت. بس خلاص، ده اول حته، يبقى الفي 1 دي ب 4 فولت. طب عايزين نحل اللوب التاني اهو كده اهو، اللي تنهي بيه اوعى تفرط فيه، ادي سيجما في بيساوي صفر، مساله جهود فقط. ماشي كده مفيش حاجه، نازل كده هنهي بموجب تبقى موجب 4، داخل كده هنهي بموجب تبقى موجب 6، طالع كده هنهي بسالب تبقى سالب في 2 يساوي صفر. تبقى هنا 10 ناقص في 2 يساوي صفر، ودي دي هناك تبقى الفي 2 بتساوي 10 فولت. يبقى في 1 ب 4 فولت وفي 2 ب 10 فولت، 4 فولت و10 فولت، يعني ألف الإجابة الصحيحة. مكملين اللي بعده. الله الله على السؤال الحلو ده، لو ظبطت رسمته هتحله بسهولة. بص يا سيدي، أنا ماشي مع التيار، هيتجزأ على المصباح 1 والمصباح 4، ماشي، وبعدين الجزء اللي راح عند المصباح 1 كمل زي ما هو، الجزء اللي راح عند المصباح 4 اتجزأ تاني ل3 و2، وبعدين اتجمعوا هنا ورجعوا. يبقى تاني معايا بطارية
اهي خلاص، جزء منها هيروح للمصباح 1 وجزء هيروح للمصباح 4. ماشي، الجزء اللي راح للمصباح 4 اتجزأ على مصباحين 2 و3. وبعدين اتجمع الجزء ده مع الجزء ده خلاص، ورجعوا كده راحوا لسبب البطارية. كده المسألة بقت أسهل، كده بقت أسهل. هو بيقول لك إيه اللي يحصل لإضاءة المصابيح إذا احترق المصباح 2؟ بص الحكاية، هيحرق المصباح 2. طيب الأول لو افترضنا، تعال نشوف إيه اللي حصل للآر توتال واللي حصل للآي توتال. ماشي، لما يحرق المصباح 2 إيه اللي يحصل؟ عايز اللي يحصل لإضاءة 1 ده، وإيه اللي يحصل لإضاءة 3. طيب بص يا سيدي، بص يا سيدي، أولاً إضاءة 1 طبعاً هنا كان في ار سمول بصفر، ار سمول بصفر، يعني لو هنا في 10 فولت بتاعت البطارية في بي، يبقى كده كده الفرع ده مش هيتغير جهده، هياخد 10 فولت على طول، هياخد 10 فولت. يبقى المصباح واحد، مصباح واحد إضاءته ثابتة تفضل 10 فولت خلاص، ما أنا بلعب على في، ما ار سمول بصفر يلعب على في. تخيل كده لو البطارية دي لها في بي ب 10 فولت، يبقى كل الفرع ده واخد 10 فولت. طب والفرع اللي تحت كله على بعضه هياخد 10 فولت خلاص، تتجزأ على الفرع اللي تحت. هنحرق دي، لما نحرق دي راح التوازي، يبقى المقاومة بتاع الحتة دي زادت خلاص، فهتستهلك جهد ايه؟ جهد اكبر، يبقى تاخد حتة اكبر من 10 خلاص. يبقى لما هحوش المصباح احرق المصباح 2، يعني الحتة دي لو كانت مثلا بص كده الحتة دي، تخيل كده معايا هي عاملة كده اهو، تخيل ان هي كانت ار ضد ار يعني نص ار، حرقت المصباح ده بقت ار كاملة، بقت ار كاملة، ما الطير بقى عدى على الار دي، يبقى الحتة دي مقاومتها زادت فتستهلك جهد اكبر، يبقى دي جهدها يزداد، يبقى ده ثابت وده يزداد، يبقى ثابت ويزداد خلاص. كان لازم احول الرسمة عشان تتحل اسهل. كده كده المصباح واحد ثابت، ليه؟ واخد نفس الفي بي بتاعت البطارية، نفس الفي بي بتاع البطارية، يبقى كده كده إضاءة واحد ثابت، فكنت هتستبعد تقل وتقل، يعني هتستبعد ألف وجيم. طيب إضاءة واحد ثابت. طيب شوف بقى إيه اللي هيحصل لإضاءة 3 لما أحرق 2. 2 كان هنا، كنت بعدي على أرض ضد أرض بنص ار. طب لما أحرق ده بقى الحتة دي بتاخد ار يعني الحتة دي كمقاومة زادت فتستهلك جهد أكبر، يبقى هنا جهدها هيزيد، إذا إضاءة المصباح ده هتزداد، يبقى إضاءة ده ثابتة أما ده تزداد، يبقى ثابتة وتزداد يعني دي من الإجابة الصحيحة. اللي بعد كيرشوف وجمال كيرشوف وحلاوة كيرشوف. تعالى نفترض إن الطير طلع من هنا وطلع من هنا، اتجمع هنا ودخل كده أهو كده، أدي الطير. نعتبر، افرض أنت بقى طيارات عشان مفيش طيارات، افترض ان هنا اي 1 هنا اي 2 اتجمعوا هنا طلع كده اي 3، نكمل كده اي 3. ماشي، عايزين بقى نحل الثلاث معادلات، لان ما عنديش لا اي 1 ولا اي 2 ولا اي 3، وهو عايز التيار اللي في ال6 فولت دي، عايز التيار اللي هنا. يبقى يلا اعمل المعادله الاولى، اللي داخل اي 3 ده السيجما اي ان، اللي طالع اي 1 واي 2، صفرها يا باشا، تروح دي هناك تبقى اي 1 زائد اي 2 ناقص اي 3 يساوي صفر. ادي اول حاجه، بروزها يا باشا، بروزتها يا دكتور. ماشي، يلا بقى اللوب ده واللوب ده، يلا اول حاجه في المسار ده لف لفه للبطاريات ولفه للاي ارات، سيجما في بي وادي السيجما اي ار. لفه البطاريات اللي تنهي بيه اوعى تفرط فيه يا حماده، انا ماشي كده اهو. انهي بموجب تبقى موجب 6، انهي بسالب تبقى سالب 4، تبقى موجب 6 ناقص 4. الاي ارات ده مع ولا عكس؟ مع، تبقى موجب 2 اي 1. يعني خلصت ده مفيش حاجه. تعالى هنا ده ماشي كده وده ماشي عكسه، يبقى سالب 2 اي 2.
يلا نلعب مع بعض. ادي الاي 1 ادي الاي 2 ادي الاي 3 يساوي الحد المطلق. فين اللي جنبه اي 1 اهي 2، فين اللي جنبه اي 2 اهي سالب 2، فين اللي جنبه اي 3 مفيش يبقى صفر، فين الحد المطلق 6 ناقص 4 يعني 2. دي معادلة خلصت. طيب نلعب على ايه بقى؟ نلعب على اي مسار يعجبك، اي مسار يعجبك. عايز تشتغل على الفريم اللي بره على اللي جوه براحتك. تعالى نشتغل على بره ده. ماشي، يعني احوش اللي جوه يا دكتور، احوش يا باشا اللي جوه، كأن الحته دي مش عندك. انا بختار مسار بشتغل عليه خلاص. فانا بص بسهل على نفسي اهو، بتخيل ان انا حوشت الحته دي كده خلاص اهو. تقول انا في الامتحان همسحها ازاي؟ اقول لك يا عم انت بتتخيل في الاول اهو، بعدين في الامتحان مش هتحتاج تمسح. انا بحلها دلوقتي بمجرد النظر مع كتر الحل. فانت مع كتر الحل في اخر السنه ومع مراجعات مش هتحتاج الكلام ده، لكن دلوقتي اهو. يلا لفه للبطاريات ولفه للاي ارات. السيجما في بي يساوي السيجما اي ار. يلا نشوف على المسار ده. لفه البطاريات هنا مفيش بطاريه، هنا هنهي بسالب تبقى سالب 6 موجب 5 يبقى سالب 6 موجب 5. ادي لفه البطاريات. يلا بقى لفه الاي ارات. ماشي ماشي، الاي ارات ده ماشي كده ده ماشي العكس كده، يبقى سالب 2 اي 1. ماشي، طب ركز بقى، ده ماشي كده وده عكسه يبقى سالب 4 اي 3، وفي هنا سالب دول عكس بعض 3 اي 3، يبقى كانهم سالب 7 اي 3. بص هنا سالب 4 اي 3 وفي هنا سالب 3 اي 3 خلاص، يبقى سالب 7 اي 3. ماشي، لم بقى اللي جنبه اي 1 اللي جنبه اي 2 اللي جنبه اي 3 يساوي الحد المطلق. اللي جنبه اي 1 اهي سالب 2، جنب اي 2 مفيش، جنب اي 3 سالب 7، اللي بره 5 ناقص 6 يعني سالب 1. يلا لم. آلتك معاك، متعودين على شغل الآلة، وادي الآلة مود 5 2 1 يساوي 1 يساوي سالب 1 يساوي 0 يساوي. خلصت الأولانية. ماشي، اللي بعده 2 يساوي سالب 2 يساوي 0 يساوي 2 يساوي. ماشي، اللي بعده سالب 2 يساوي 0 يساوي سالب 7 يساوي ثانية سالب 7 اهو يساوي، وآخر واحدة ايه سالب 1. ماشي، على آلتك طلع اي 1 بنص. اعمل يساوي تاني يديك الاي 2 بسالب نص، اعمل يساوي تاني يديك الاي 3. طلع كام اي 3؟ اي 3 طلع بصفر. حلو قوي. انا عايز الاي 1، انا عايز التيار ده اللي عند البطاريه 6. اي 1 بكام؟ بنص، يبقى الاجابه نص، يعني دي من الاجابه الصحيحه. يا سلام. اللي بعد يقول لك احسب قيمه المقاومه اكس التي يكون عندما تكون قراءه الاميتر بصفر. طبعا بص فرع ده تولي مع ده تولي مع ده كده الحته دي. طب الاميتر بصفر يبقى الحته دي كلها بصفر اهو، يبقى هنا في 0 امبير، هنا في 0 امبير، هنا في 0 امبير. ماشي، يبقى التيار معدي ازاي؟ كده اللي عدى من هنا اي، كمل كده اي، هو اللي جه هنا اسمه اي، هو اللي عدى كده اسمه اي. ماشي، نعمل ايه؟ نعمل ايه؟ انا عايز المقاومه اكس. اعمل مسارين. يلا مسار هنا ومسار هنا. يلا العب معايا العب معايا. او ممكن كنت تعمل مسار بره ومسار عندي. يعني بص ممكن تعمل ايه؟ اقول لك على حاجه احلى. بص عشان تدلع الدنيا وادعي لي بقى. انا عايز حاجه ما فيهاش الا مجهول واحد. بص ممكن اخد المسار اللي بره ده وبعدين اخد اي مسار من اللي جوه. اشمعنى اللي بره ده؟ ادي سيجما في بي بيساوي السيجما اي ار. ركز معايا، لف على اللفه اللي بره وانا ماشي كده. عايز البطاريات انهي بسالب تبقى سالب 2، انهي بموجب تبقى موجب 6 تبقى سالب 2 موجب 6. ادي السيجما في بي. طب الاي ارات يلا الضلع ده بالنسبه لدي ماشي معاها هتبقى موجب 600 اي. ماشي ماشي، طب ركز بقى. الضلع ده مفيش قدامه حاجه، ده مفيش قدامه حاجه، ده مفيش قدامه حاجه. خلاص مفيش عندي غير ال 600 اي. تبقى ال 600 اي بتساوي 4 بتساوي 600 اي. اذا الاي بتساوي 600 4 على 600 4
رجع الآلة كده بس. 4 على 600 تطلع بواحد على 50. 1 على 150 سوري. ده الآي. 1 على 150. طيب نعمل بقى مسار من اللي جوه. مسار من اللي جوه. أنا جبت الآي. عاوز الإكس أعمل مسار هنا. يلا سيجما في بي بتساوي السيجما اي ار. سؤال جميل برضه ولا سؤال ما فيهوش فكره يا جماعه. بمشي كده انهي موجب تبقى موجب 2 لسه سميشن في بي مفيش تاني. طب سيجما اي ار ركز ده ماشي مع تبقى موجب اي في اكس. في حاجه تاني؟ لا مفيش. يبقى الاثنين بتساوي موجب الاي في الاكس. طب ما الاي عندي يا باشا الاي عندي بكام؟ او خليها اهو. يبقى هنا موجب 2 بتساوي الاي عندي بكام؟ اهي 1 على 50 تبقى 1 على 150 اهي 1 على 150 في اكس. ودي دي مقلوبه تبقى الاكس بتساوي 2 في 150 يعني بتساوي 300. يبقى 300 اوم هي الاجابه الصحيحه. سؤال حلو جدا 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 جدا. طبعا لو خدت المسارين اللي جوه تحلها هي بس انا اسهل حاجه خدت المسار اللي بره ده. عودتك طريقه جديده. المسار اللي بره ده بيجيب لي قيمه الاي وخدت مسار جوه جبت قيمه الاكس. تطلع الاكس ب 300. اللي بعده عامل لك بطاريه هنا. ادي السلك بتاعها وادي الموجب. البطاريه دي مطلعه تيار يعني بتفرغ. ماشي. عاوز فرق الجهد بين اكس وواي. الدكتور قال لنا لما يطلب فرق الجهد بين نقطتين شعبط فولتميتر ما بينهم. ادي شعبط الفولتميتر وارسم مسار. حاضر ارسم مسار. يلا وادي سيجما في بي بتساوي السيجما اي ار. لفه البطاريات انا بلف كده على البطاريات انهي بموجب تبقى موجب 38. طب هنا نحط الاي ارات والفولتميتر. يلا الاي ارات انا ماشي كده ماشي معها تبقى موجب 3 في 2 وموجب 3 في 4. موجب 3 في 2 ادي الاي في الار وموجب 3 في 4. طيب كده فاضل الفولتميتر. ادي الفولتميتر عيني عليه. لو انا ماشي من اكس لواي كده جوه الفولتميتر هبقى ماشي مع المسار يبقى زائد في اكس واي. لم بقى 6 و12 يبقوا 18 تطلع بالسالب يبقى 38 نطلع منها 18 تبقى الفي اكس واي ب 20. في اكس واي ب 20 فولت. يبقى الاجابه د هي الاجابه الصحيحه. سؤال برضو حلو جدا. ده 25 سؤال. تعالوا نكمل. شوف السؤال ده بيقول لك اي المجموعات الاتيه تعطي مقاومه كليه ار. تعال نشوف. لو ماشي مع التيار يجي هنا يتجزأ. دي 6 ار ضد 3 ار فيها 2 ار. ال 2 ار ضد الار تبقى 2 في 1 على 2 زائد 1 تطلع 2 ار على 3 تلتين ار. غلط هو عايزها تطلع ار. ماشي تعال نجرب دي. امشي مع التيار هنا يتجزأ. ركز فرع اللي فوق ار و3 ار يبقى دول ب 4 ار. 4 ار ضد ال 4 ار فيها ال 2 ار. 2 ار ضد ال 2 ار فيها الار كما قال الشاعر حاجه وزيها هناخد نصها يا حماده او بنقولها الواحده على عددهم. خلاص يبقى ده 4 ار ضد 4 ار يبقى 4 ار على 2 فيها 2 ار. 2 ار ضد 2 ار فيها الار. يبقى كل دول المحصله بتاعتهم ار. يبقى هي دي الاجابه الصحيحه. محصله بار. سؤال سهل. اللي بعده احسب المقاومه الكليه. همشي مع التيار يجي عند النقطه دي يتجزأ جزء هنا وجزء هنا وجزء هنا. اخلص من كل جزئين يعني اخلص من ده وده. ماشي كده 30 ضد 30 فيها ال 15 يبقى نحوشه 30 على الاثنين الواحدة على العدد فيها ال 15 يبقى هنا نحوش ال 30 دي يتحاشت باي باي ضد ال 30 دي ونحط مكانهم 15 اهي. يلا نلعب بقى. امشي مع التيار هيجي هنا واتجزأ 15 و15 مع بعض 30. 30 ضد ال 15 وتجمع هنا. طب 30 ضد ال 15 نجيبها ازاي؟ ضربهم على جمعهم. 30 في 15 على 30 زائد 15 فيها العشرة وماله حته كده ايه نفرح بيها الزباين. يبقى فيها العشرة اوم. اللي بعد شوف السؤال ده بيقول لك اذا كانت قراءة الفولتميتر والمفتاح مفتوح. الفولتميتر ده على بطارية يعني قراءته عبارة عن في بي ناقص اي ار سمول. طب المفتاح مفتوح يعني لا يمر تيار. ده مفتاح مركزي يبقى الاي بصفر فتبقى الفي بتساوي في بي.
فلو المفتاح مفتوح هو ار 14 تبقى ال 14 دي هي الفي بي. بس كده ادي اول حته. يبقى انا عندي هنا الفي بي بتساوي 14 فولت. ادي اول حته جبناها. جبنا حاجه حلوه اهو في بي ب 14 فولت. ماشي. قال لك وعند غلق المفتاح اصبحت قراءته 8 فولت. طب ايه؟ اهدى. عند غلق المفتاح هنقفل المفتاح. قراءة الفولتميتر ب 8 فولت. طب الفولتميتر ده بيقرا ايه؟ طيب الاول اخلص من الحته دي عشان ترتاح. 6 ضد 3 فيها الاتنين عشان نخلص منها. ب 2 اوم عشان نخلص بس. 6 ضد 3 فيها الاتنين اوم. هتريحنا كتير. ماشي. اهي. طيب قراءة الفولتميتر ب 8 فولت. وانا عندي الار ايكويفالنت ب 2 اوم جبناها. هو عاوز الار سمول. طب ما انا لازم اجيب الاي عشان اجيب الار سمول. اجيب الاي ازاي؟ بص يا سيدي. بص يا سيدي. الفولتميتر ده لما قفلنا قرا 8 فولت. طب واحنا قافلين كده مش الفولتميتر ماسك من النقطة دي الحمراء للنقطة دي الزرقاء؟ طب ما تنقلهم. ننقل النقطة الحمراء. متعود معايا في الشرح بتنقل الفولتميتر. اقول لك امتحان جامد. النقطة دي هي دي هي دي هي دي هي دي هي دي هي دي. طب النقطة الزرقاء دي هي دي هي دي هي دي هي دي. إذا الفولتميتر ممكن يبقى هنا وهو قرا 8 فولت. أقدر أجيب الأي. ما الفي ب 8 والار ب 2. يبقى أقول الفولتميتر ده على بطارية بيقرا اي ار. الفي ب 8 الاي أنا عايزها الار ب 2 تبقى الاي ب 4 امبير. الاي ب 4 امبير بس. ضيف هنا على المعطيات دي ان الاي ب 4 امبير. عايز اجيب ار سمول. طب مش الاي دي عباره عن في بي على ار ايكويفالنت زائد ار سمول؟ الاي بقى القانون الاساسي بتاعنا في بي على ار ايكويفالنت زائد ار سمول. الاي بكام؟ الاي ب 4 امبير تبقى 4 على 1 بتساوي في بي ب 14 ار ايكويفالنت ب 2 زائد ار سمول. طرفين في وسطين تبقى ال 14 بتساوي 8 زائد 4 ار سمول. دي هناك تبقى ال 4 بتساوي 4 ار سمول. تبقى ار سمول بواحد. 1 اوم فين؟ اتأكد بس. دي تطرح كده. سوري 14 تطرح منها 8 يتبقى 6. تبقى 6 بتساوي 4 ار سمول. تبقى ار سمول بيساوي 6 على 4 بواحد ونص. ار سمول بيساوي 6 على 4 بواحد ونص. شغل رياضة يعني. وادي دي هناك اهو. يبقى 6 بتساوي 4 ار سمول. ار سمول ب 6 على 4 بواحد ونص يعني دي من الإجابة الصحيحة. على السؤال ده ضجة حصلت على السؤال ده. حكاية حصلت على السؤال ده. بيقول لك لما افتح المفتاح واحد واقفل اتنين قفلت ده الاميتر يقرا كام وفولتميتر واحد يقرا كام وفولتميتر اتنين يقرا كام؟ اهدى واحدة واحدة. اولا هنا لا يمر تيار. خلاص يبقى ده هيقرا صفر. ماشي. طب الفي 2 بتساوي الاي في الار عشان ده فولتميتر على مقاومة. بما ان الاي بصفر تبقى الفي 2 هيقرا صفر. بس متفقين على دول ان دي بصفر ودي بصفر. طيب ده هيقرا كام الفولتميتر ده؟ بص الفولتميتر ده طرف فيه ماسك سالب البطارية. هو في طرف اهو ماسك سالب البطارية. هل الطرف التاني ماسك الموجب عشان يقرا الفي بي؟ لا، الطرف التاني ماسك الهواء. يعني الفولتميتر ده يا عيني متشعبط. طرف فيه ماسك سالب البطارية وطرف ماسك الهواء بس هيقرا صفر. طب امتى كنت اقول لك انت صح انه يقرا الفي بي؟ لو كانت الحته دي مسدوله مكمله كده كنت اقول الفولتميتر اهو حته ماسكه السالب وحته ماسكه الموجب. يبقى طرف منه ماسك السالب وطرف ماسك الموجب فيقرا الفي بي. لكن ده طرف في الفولتميتر. بص ما هي دي اللعبه. طرف ماسك السالب وطرف ماسك الهواء وبالتالي هيقرا صفر. يبقى ده قرا صفر وده صفر وده صفر. يبقى 0 0 0 يعني جيم الاجابه الصحيحه. سؤال من الاسئله برضو جامده جدا. اللي بعد في الشكل المقابل قول لي الجهد اللي هنا قد ايه وهنمشي من اكس لواي ولا من واي لاكس. ماشي. حط نقطه واكتب السيجما اي ان. لكن شوف الاول يساوي السيجما اي اوت. يلا داخل كام؟ داخل 10.
وداخل 1 وداخل 4 وطالع 18. تفتكر الاي بقى دي اللي هتبقى هنا طالعه ولا داخله؟ بص دول كده 15 ده 18 ده الكبير، يبقى كده الاي هنا الاي تبع الان، الاي داخله للنقطه كده، يعني جايه من واي الى اكس، من واي الى اكس. طب قيمتها قد ايه؟ هنا اي ودول ب 15 بتساوي 18، تطلع دي هناك تبقى الاي ب 3 امبير. يبقى الاي ب 3 امبير، الاي ب 3 امبير. طب مين الاعلى؟ التيار ماشي من اكس لواي في المقاومه، يبقى الواي اعلى جهد، يبقى 3 امبير 3 امبير والواي اعلى جهد. طب ما تجيب الجهد اللي هنا 3 في 5 ب 15 فولت، يبقى الجهد بين اكس وواي 15 فولت، والاعلى جهد هي مين؟ هي واي، يبقى 15 فولت واي اعلى جهد، يعني الف الاجابه الصحيحه. الاخير سهل جدا برضه، بس في فكره مفيش سؤال ما فيهوش فكره. لو دخل من هنا يا جماعه 4 امبير هتتجزأ هنا، ازاي افترض بقى حاجه عشان ما يبقاش عندي كذا مجهول؟ ما ينفعش اقول عدى هنا اي 1 وهنا اي 2، مشكله. اقول ايه؟ اقول لو عدى هنا اي يبقى اللي عدى هنا 4 ناقص اي، او لو عدى هنا خلي هنا لو عدى هنا اي اسهل اهو، يعدي هنا 4 ناقص اي، اي حاجه. ما هو انا داخل ب 4 امبير خلاص، لو حته منها عدت هنا الباقي هيعدي هنا، يبقى لو عدى هنا اي هيتبقى هنا ال 4 ناقص الاي، بس كده بقى عندي مجهول واحد اللي هو الاي. نجيب بقى ايه؟ معادله، نعمل مسار اهو، خليه كده سيجما في بي بيساوي السيجما اي ار. يلا لفه البطاريات كده خلاص اتحلت، فكرتها بس في حته التسميه دي. لفه البطاريات انهي بموجب تبقى موجب 3، دي لفه البطاريات. طيب يساوي الاي ارات على مالك خالص، الضلع ده مع ولا عكس؟ بص السهم ده جاي كده، فالضلع ده ماشي عكس، يبقى سالب. ها التيار اللي عندنا انت مسميه اي، يبقى هنا اي وهنا اي، سالب 1 اي وسالب نص اي، يبقى سالب 1 ونص اي. ماشي، تعال نشوف ده ماشي مع ولا عكس؟ ماشي مع، تبقى موجب. السبعة ونص تتضرب في 4 ناقص اي اهو، 7 ونص تتضرب في 4 ناقص اي، يخلص من الحتة دي. 7 ونص في 4 يعني 30، و7 ونص في اي ب7 ونص اي، تبقى 30 ناقص 7 ونص اي اهو، يبقى هنا في 30 ناقص 7 ونص اي. ركز بقى، سالب 1 ونص سالب 7 ونص يبقى سالب 9 اي عشان ننجز، ما هو دول، تبقى هنا سالب 9 اي عشان نخلص منها، سالب 9 اي. واجي ليه بعكس الاشاره؟ تروح بالسالب، تبقى 3 ناقص 30 تبقى سالب 27 بتساوي سالب 9 اي. سالب مع سالب على 9 فيها ايه؟ 27 على 9 فيها 3، يبقى الاي هنا بتساوي 3 امبير. يبقى الاختيار ج هو الاجابه الصحيحه. سؤال جامد وامتحان جامد جدا جدا جدا، مفيش ولا نقطه ما فيهاش فكره. اتعودوا على النوع ده من الامتحانات، ده بيثقلكم وبيعليكم، مش مهم الدرجه، هات الدرجه اللي انت عايزها، مش مهم، هات اقل درجه. ما اوائل الجمهوريه كانوا معانا وكانوا بيجيبوا 15 من 30 و20 من 30 عادي جدا، واوائل الجمهوريه. المهم انك تستفيد من امتحان قوي زي كده. اشوفكم على الف خير. بدأنا الفصل الثاني، شدوا حيلكم يا ابطال. ومع الفصل الثاني برضه هنعمل لكم معسكرات فيها الفصل الاول، انا ما بمشيش في الثاني واسيب الاول، احنا بنلم كل حاجه. نشوفكم على الف خير باذن الله.